يا ابوي وصلنا الطلق. وحدنا والله هذا المتبع بغاد لا هذا كلهم يعدون ورا بعض. لا اله الا يملي مثل يو يملي يو Les filles là, le mami, le mami, le mami. للمطار، دخل مطارنا. مطارنا دخل يا ولاد. لا مطار لا مطارنا دخل. لا المطار ده نعم تحرك 200 المطار. يا رب الله يا ما زاد بقى بسيخي زي جنوب نوفل علينا تلين يو شو пошут نوفل علينا تلين